السعديين هادو. انا في جهة السعديين effectivement. كاين هنا واحد. ديال القرن 16. 16 16. القرن 16 هذا هو المحراب. السعديين في منطقة ازراراك. Pardon. كاين واحد المنطقة في ازراراك فيها مقبره السعديين، فيها ازيد من 4000 جثة ديال السعديين. تبارك الله. كيعطيهم جثة. كاين واحد المدرسة عتيقه تما فيها، كانوا فيها قبل كانوا رابطين مريض هاد السعديين، فيها القبور ديال السعديين. وهاد المدرسة هي اللي جاو. مراكش تنظن. لا لا لا. مراكش كاينين هنايا. لا، بداو. بداو مراكشيين. هاي اكادير راه فيه معالم تاريخية اللي خصنا طبيعة الحال. وهذه هي الدار ديال الفقيه. وقريب منها كان اللي كيميز هاد الكافي هادي كانت عندها واحد le lien direct l'agora، l'amphithéâtre. الكافي كانت هنا. الكافي راه هنا. D'accord. هادي المطفيات. Aussi, c'est un citerne d'eau pour collecter l'eau de la pluie, pour réserver l'eau de la pluie. لا لا، كاين. وكان هذوك ديال لماذا؟ L'eau du guide. Très bien. واحد ال fontaine، واحد ال fontaine ديال الماء، واحد البلاصة فين كانوا كيشربوا فيه بحال الجمال حاشاكم، والباقي كتاح فيها الناس. باقي ليه؟ شنو هي؟ Bon، هذا هو الملاح، ال quartier ديال الملاح، الحي اليهودي فين عاشوا الناس، فين عاشوا اليهود. السعديين راه يبناو، ولكن اللي عاش هنا راه هما التجار ديال سوس. هما اليهود حتى هما كانوا معروفين في التجارة ديال.